السلام عليكم اخوتي واخواتاتي، لاباس عليكم؟ نتمنى يكون راكم داز غزاله زوينه بوكس. المهم بغيت نقول لكم باللي عادت ميزاج جديد لماينكرافت، وليت هاد المود اللي كتشوفوه مكتوب عليه TNT، يعني ديال الديناميت، ما كنعطفها كاع. المهم اخوتي دابا تنبني واحد عشيرة خرافي داكشي. انتما غادي تشوفوا كلكم. قبل ما تشوف هذا الفيديو غادي تحبس هنايا، غادي دير لايك وسبسكرايب وفعل زر الجرس باش وقت ما نحط شي فيديو يوصلك انت الاول. ودخل الانستغرام ديالي غادي تلقاه في الديسكريبسيون. هانتوما خوتي باقي هاز ديناميت، هانتوما بلاش نحيدو شتا. ماما خوتي الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نجي لكم هذه تاع الديناميت. اليوم بغيت نقول لكم بلي درت ميزاج جديد لماينكرافت، وعنويكم كيفاش تيليشارجيوها في واحد الفيديو اخر ان شاء الله تعالى. عنويكم كيفاش تيليشارجيوها بلا فلوس بلا تما بلا والو في فيديو اخر. ماما خوتي في هذا الفيديو بنوريكم اشنو تزاد في الميزاج الجديد تاع ماينكرافت. تزاد فيها شحال من حاجه وشحال من حاجه انا ما عارفهاش. المهم كلشي هادشي هذا نشوفو في هذا الفيديو. ديرنا لايك وسبسكرايب، عارفك ما غاديش تبخل عليا بهاد الشيء هذا اللي قلتو. نطلع للسماوات السبع شتو اخوتي. الى وصلت هاد لاشين يوتيوب اجي ل100 ابوني، 100 ابوني، عرفت اش كنقول؟ ماشي 100 كا، 100 ابوني. الى وصلت 100 ابوني ان شاء الله غنعود نجي لكم بفلوغات بانكات كدا. هانتوما خوتي شوفي نطلع عرفتي هادشي دا، عرفتي شحال بقى فيه. ماما خوتي بغيت نقول لكم باللي اجي نشوفو دابا في هذا الميزاج الجديد اشنو تزاد واشنو بقى واسمو. المهم كلشي غنشوفوه في هذا الفيديو الجديد. المهم اخوتي دابا نهبطو للارض. نبداو من الاول حتى الاخر. فهاد الخشب هادو بقاو كيف هما، تزادو هاد الجوج هادو هما اللي تزادو، وهنايا تزادو هذا وهذا وهذا، هنا تزاد هذا هادو طبيعي كلشي غادي يكون عارفهم. والباء وسميتو هادو تا هما كيف بحال هادو، هذا وهذا هما ياك. وتزاد في الدروج تزادو فيهم هادو ما عرفتهمش انا، الثلاثه هاد الاخرين ما عرفتهمش شنو هما. المهم كلشي بني. هادو في البيبان تزادو هاد الجوج نفس اللون. المهم تزادو الزرق والحمار، الحمار داكن ها هما خوتي. وهذا ولا هنايا هذا فين هو هذا؟ لا هنايا حاطين هنايا. الزاج بقى كيف هو تا هو كيف هو. هذا تا هو بحال هادو تزاد فيهم هذا وهذا. واللي محيرني هو هاد البلوك هذا ما كاينش، شتوه ما كاينش واقيلا، ما عرفتش. وتزاد واحد الحاجه اخرى بلاتي ما تدخل تيبان لك هذا عاد تكسام ولا ثقيله بحال ثقيله. المهم كيف فين وصلنا هنا. هذا بقى هو هذاك، هادو اللي تزادو تا هما. هذا تا هو تزاد وهادو تا هما تزادو. مثلا هذا البلوك الا كان عندك شي بلاصه مظلمه هانتوما بلاتي اخوتي
واجري كنا بنيت فيه في سيرفايفل ويخدم. المهم خليوش هداك الشي هكداك. باقي نشوفو كلشي اليوم، كلشي في هاد الفيديو غادي نشوفوه. رجعوا فين كنا. قلت لكم فهذا كاين هذا وهذا هما اللي تزادوا، وهذا كانوا هادوك الصف سميتو. هذا كاين، هذا بقى كيف هو. هذا هاد البلوك ديال الفاخر حتى هو كان. هادو كاملهم كانوا، هادو تزادوا ما عرفتش تجي ولاش. والله محطوط هنا بوحدو ما عرفتش. شوف واش تيطيح. لا ما كيطيحش. بيس ما وين بلوك دارجيل. ما خوتش الكيف مع هاد اللغه هادي. لا ما عنديش مع فرنسي وخاطر نقع في الدولة ما عنديش مع فرنسي. مهم هنايا سالينا، هنايا ما تزاد والو. هادو خوت كل اكتبوا لي في كومونتير شنو تيجيو هاد البلوكات، ما عرفتش اش تيجيو. هنا تزاد واحد الحاجه انتم، هذا وهذا وهذا وهذا، وتزاد معاهم السيف ديالهم طبيعة الحال. وهذا هادو هما اللي تزاد. المهم هاد الحجري هذا هو اللي تزاد في هاد الميزاجو. داكشي تاع الاسلحه وكذا هو اللي تزاد. هنايا نشوف ما هنايا تزاد هذا تزاد هذا متاكد انا، حيت كان هذا هو الاخر. هذا تزاد هذا. لا نجيو في السلام. شفتو اخوتي هو اللي تزاد. هادو بقاو كيف هما كذلك ومثال كيف هما. هذا بقاو. هذا اللي تزاد ما عرفتش ديال اش. شامبيون بيس كورني سيغ ان باطون. واخ هذا كان هذا الشي هذا كله كان. شوف هذا تا هو بقى كيف هو. هادو ما كنخدموش بزاف هادو، دالك ما عرفتش شنو فيهم، واش تزادوا شي حاجه ولا لا. وما عرفتش تاع ديال اش، ما كاينش يجيوها بالعربيه. هنايا الفراش ما تزاد فيه والو، بقى العصي كاين. تزدت هاجي وهاجي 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 واش اخر. المهم اخوش هاجي اللي ما كيعرفش ديالاش، هاجي ديال التطوير تاع السلاح وسميتو تطوى لك السلاح ولا تطوى لك اللباس. هنايا تزادو هاد الجوج. لا تزاد هي هاجي ديسك لينا غين بيك ستيب هما هي اللي تزاد. وهنايا تزادو هاد الجوج. هادو بقاو كيف هما. نشوفو تا هادو بقاو كيف هما، ولكن البلوك اللي ما عرفتش ديال اش. وهذا بلاش احنا نوصلوا ليه واخر واحد. وهذا لا ماشي هذا بلاش. لا نكمل هادشي دابا. كيف ما تشوفون هنا يا خوتي تزاد هذا او هذا وهذا ياك. شاخو صافي هنايا ما تزاد والو. هادو كاع ما عرفتش حتى هما تجاولاش. هادو ما عرفتش واش تزاد شي حاجه. هادو السناسل الشين. هذا قلت انا على ما اظن فعلا ديال السهم. علاش؟ لانه خاصك دابا زعما تجيبها في وسط هذيك النقطه، فهمتي؟ زيد شتو اخوش قلت انا ديال باش تجيبها في وسط سميتو في وسط هذيك النقطه.
هادشي اللي ظنيت انايا. المهم اخوتي، هلا وهادي السناسل شي حاجه اللي عاديه ديال فوق هكذا. شتو اخوتي هو غادي وطيطلع. ولا درتي شي بلوك تلصق فيه بحال هكذا. نتوما شتو اخوتي سنت اللي كتبقى لاصقه. كملوا وصلنا هنا يعني صافي. شفنا هادشي هذا اللي تزاد هنايا كله هادو هما اللي تزادو. واش تعطي الضوء هادي كتعطي الضوء هادو ما عرفتش تجاولاش. هذا كان استغليز تيكونوا فيهم التاكديه. هذه تزاد تا هي ديال الزرع تا هي تزاد. و احسن حاجه داو هي زادو هادي تاع الزرع. هادو كاملهم كانوا هادو هادي كانت هي هادي هادو هما بجوج هما دو اللي تزادو. هاد ميناري دور دو نتر وهاد دبغي انتيك كما ما عنديش مع فرنسي. وتزاد هذا هنايا وهذا غوش نوار وغوش نوار طيب هما اللي تزادو هنايا. هما اللي تزادو خوت هادو كاملهم كانوا تزادو هادو وهاجي وهاجي. هما كذلك مثال هاجي لا هاجي وهاجي انا ما تزاد والو فهاد دوك الوقت تاع نجي على اسمو نجي على الشجر جمع هادو هنا تو ما تزاد والو. هنا والو. هادو واقيلا تزاد تا هو هذا بوس دو نتر تا هو تزاد واقيلا. هنايا ما عادش لا هنا ما تزاد والو. الوضع بقى كيف هو. هادو ما عادش تجاولاش ما كنخدمهمش. كولورون قالك ما عرفتهمش علاش. what the fuck شتي جا هنا شنو هذا بعدا اصلا. واو تاش هذا ما عادش تجالاش واقيلا. بالي انايا بحال هذا واقيلا قلت هذا هاد ليان بلوغوز هذا تا هو تزاد اخوتي. لا بقى داكشي كيف هو. هذا تزادو بالزخ ولا رب. والبيض تزاد فيه شحال من حاجه. وهاد البيض هادو الخانيين ما تزادوش واقيلا ما عادش. هاد البيض هذا عاد نجابوه. what the fuck تكره حياتك وحق الله الا شتي هاد المخلوق هذا والله الا عاد تكره حياتك. فان هادي ما عادش شاد الحبس يعني. بائس انت ما عندك حياة انت والله ما عندك شي حياة بالله. عندي واحد الفيديو اخر نجاوبو فيه البيض ديال ماينكرافت اللي تزاد كله. غنجاوبوه سميت هذا المخلوق هذا دا بونتور. المهم ماشي دروك what the fuck شنو هو هذا بسيدين بلوغوز. والله تنجاوب يمكن تكون شي بوابه بحال هادي تقريبا تقول شي بوابه ما تعرفش. نشوفو والله تنشوف واش يمكن تكون فيه شي what the fuck.
ما تعرف فيه شي بوابة، ناوي عرفتي الا كانت فيه شي بوابة غنتصدم. ناوي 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 وتكون بوابة، ناوي. الله الله، اجي تخليني بلاكة ما فيهاش طن بلاكة اخوتي. المهم اخوتي هاد نمشيو بعد هاد البلوك. المهم اللي عنده سونسيبيليتي خفيفة خاصو يعرف كيفاش يبني. انا تنبني باطمة فوقيتها، خاصي تجيك تكون مجوبة، ماشي تجي لهنا وتجي هكا، لا دغيا في بلاصة تحط البلوك كلشي. انجو كاينين بزاف تاع الفيديوهات اخوتي، نتوما ما تفوتوهمش عليكم. هادشي علاش نقول لكم جيو تفعيل الجرس، جيو تفعيل الجرس. هادشي علاش هنا ما تزاد والو صافي. المهم اخوتي وصلنا لنهاية تاع الفيديو ديالنا، نتمنى يكون عجبكم. بيس.